عليكم بنياتي، كي دايرين؟ هاني صحيحه، لاباس، بخير وعلى خير. البنيات العزاز، الله يحفظكم ليا، الله ينجيكم بنياتي العزاز. دابا غنديروا الفال ديال البشرة البيضاء ان شاء الله. البنيات البيضاوات كاملين يا ربي، غندير الفال ديالكم ان شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله. الفال ديال البشروات البيضات، بسم الله. عقدوا النية بنياتي العزاز ودخلوا عندكم الشرق يا بنت الجود. الله يحفظكم ليا، الله ينجيكم يا ربي. بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله. ان شاء الله، بحول الله. ها قلبك، ها تخمامك، ها باش ياتيك الله. قلبك تخمامك باش ياتيك الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله. توكلنا على الله. بسم الله، ان شاء الله، بحول الله يا ربي، ان شاء الله. الفال ديال البشروات البيضات، بسم الله، توكلنا على الله يا ربي. ان شاء الله. انتي البيضة، البيضة تتفكري فلوس. شكون هاد السمرة اللي عندك معاها هضرة وكلام؟ عندك ركوب الحديد تيا وياها، ان شاء الله يكون خير. كتسني في التليفون غيجيك، عندك طريق ديال الخير ان شاء الله يكون خير، ان شاء الله يكون خير يا ربي، ان شاء الله، ان شاء الله، بحول الله. البنت البيضة، البيضة يا البيضة، نيتك زينة وحالك زين، النية عندك مزيانة. هاد الإنسان دخل معك في علاقة جديدة، يلاه غيدخل معك في علاقة جديدة، داير بالو معاك، معلق بيك، مازال تيشوف ليك، باغي يدوي معاك، باغي يسلم عليك، عنده هضره وكلام باغي يقولها لك. علاش انتي عطية بالقفا؟ البنيات البيضاوات انتي عطية بالقفا. بينك وبين السمرة، السمرة تتشوف الفلوس، تتشوف الفلوس، وشتا جا وقلقة، قلقة من جهة المرأة الكبيرة. انتي البنيات البيضاوات حالكم حال اشكون؟ انتي باغا ديري او حاجة ثقيلة، او عندك مشيه انتي وهاد السمرة اللي عندك ركوب الحديد انتي وياها، وين عندكم فلوس قليل، عندكم شي حاجة ديال الفلوس قليله. هذا تيحاول كيفاش يدوي معاك، كيفاش غادي يهضر معاك، انتي ما باغاش. علاش رافضه؟ رافضه بعدا كيساع، عندك خوف، ما قداش هاد الانسان هاد البيضة ديال تيشوف لك. عنده فرحه وعنده زهر، عنده فلوس، مازالت عنده كتبه وبكي لك بالدموع، وعنده فرح وزهر، تيشوف لك بالخير، تيشوف لك بالخير. هاد الابيض هذا مازال تنتظر من عندك شي كلمة زوينة تقوليها ليه وتهضري معاه. ودابا تيحاول كيفاش باغي يدوي معاك، تيشوفك من اتساع وحاير عليك، باكي لك بالدموع. مازال بينو وبين السمرة تيهضروا على حسابك انتي تتخافي، عندك خوف، عندك خوف، تتخافي مناش الله اعلم، تتخافي متتقديش تواجهي شي حد. هاد البنيات البيضات متتقديش تواجهي شي حد. شكون هاد الحنطيه اللي محجره وغيره عندها كتبه ولا كتاب تتشوف ليها، مازال حيره عليها، مازال شفت عيانه ومريضه، عيانه وعندها علم الفرح. هاد الحنطيه عندها علم الفرح، عندها مع السمر، السمر تيشوف لها واش تبع الاتساع بينه وبين المراة، المراة السمراء، المراة الكبيرة اللي تتشوف ليه، تيبغي يزعل ويدير شي حاجة وتيتوقف من واحد الكتبة عندهم. انتي البيضاء، انتي البيضاء تتشوفي القش وتشوفي الطريب عندك، وبينك وبين السمراء اللي تتهضروا عندكم ركوب الحديد، مازال عندكم ركوب الحديد، مازال تتسناي بينك وبين السمراء غتقول لك شي هضره وكلام، وغادي تسمعي ديك الهضرة وكلام، وعندك خوف، تتخافي، تتقديش تزعمي على شي حد اللي تيبغي يكون باغيك الحلال، باغيك يدير معاك علاقة وما تتقديش، تتبغي ديريها وتتوخري. البنيات البيضاوات مازال هو ضحك ولاعب وفرحان وظاهر، باغي يظهر معاك، باغي يفرح، باغي يفرحك. انتي ما على بالكش البيضة، انتي تتبعدي الاتساع وهو تيراقصك من الاتساع، هو تيراقصك وداير بالو معاك، باغي يقول لك شي حاجة وباغي يفرحك، باغي من عندك النمرة ديال التليفون، اما تعطيها لي اما غادي يعطيها لك. باقي تينتظرك، تينتظرك الحلال، تينتظرك لشي حاجة زوينة، شي حاجة زوينة تنتظريها زوينة في الحياة. انتي ما قداش تقولي لي لا، فين باغيين تمشيو انت والسمراء؟ السمراء، السمراء قانطه وجاعجه، ومرة تقول نمشي مرة تقول ما نمشيش، ما غتعطيك خيط من مخيط. ركوب الحدود هو عندكم، ديروا بالكم مع ركوب الحديدة، انتما غتسهروا، غادي تسهروا وغتمشيو على ورقة ورقة. هذا بنتي تيحاول كيفاش يدوي معاك، باغي يهضر معاك، تينتظرك من اتساع، باغيك، حابك، معلق بيك بزاف، باغي يعطيك فلوس، باكي عليك بالدموع، باغي يبشرك بالخير. انتي اما تتفكري بحياتك، تقولي انا ما درت والو، ما فعلت والو، غادي تتفاجئي ان شاء الله بشي حاجة اللي غتكون زوينة بحياتك ان شاء الله. يكون خير ان شاء الله. تنتظري شي حوايج يكونوا زوينين ان شاء الله، يكونوا حوايج زوينين وفرحتك تكون جديده. انتم على ركوب الحديد، انتم تتذكروا انتي السمراء عندكم فلوس قلال. هاد الشاب اللي تينتظرك وزوين ومعلق بيك وباغيك، باغيك حابك وباغيك ناوي معاك، نيته زوينه. انت راه مازال غيكون عندك مجمع، غتكون عندك فرحه وزهر، غتكون عندك مجمع وفرحه. وتيحاول على تليفون او شي حاجه يعطيها لي شي حد باش ينتظرك، غادي يهضر معاك. هذيك من اتساع داير بالو معاك، معلق بيك، باكي عليك بالدموع في نجوم الليل. بحال شي واحد تنقولو حنا مما تجتي هذيك من اتساع. هذا نيتو زوينه، زوين في وجهو، معلق بيك، باغيك، حابك. انتي دايره بالك مع شي حوايج اخرين، دايره بالك في مجيه اخرى، بغيتي تمشي لشي بلاصه اخرى، وهاديك بلاصه اخرى غتكون فيها ورقه ويكون فيها الصداع ويكون فيها، بلا ما تكون عندك هاد التصافيره وتمشي. انت بنتي العين اللي دايره لك هاد الشيء ما خلاتكش تزعمي وتوكلي على الله. العين. وعندك شي ناس في الجناب ديالك تيعاودوا لك بزاف هاد الهضره، تيعاودوها بالخير بالخير، تيهضروا بالخير، كلام زوين، يكون خير ان شاء الله. هاد الحنطيه عندها علام الفرح، وقت تتوكل في علام الفرح ان شاء الله. وعندها كتبه كاتبه، هاد الكتبه شتا راها، هاد الكتبه تتسنى في كتبه، مازالت هي عندها طريق وعندها طبلة المخزن، عندها طبلة المخزن. هاد الحنطيه عندها طبلة المخزن، مازال عندها علام الفرح، مازال تتشوف الزهر وتشوف الفرحه. تاهي تيشوف ليها السمر اللي داير بالو معاها، تيشوف ليها وين تيشوف ليها محالش غتكمل معاه، محالش غتكمل معاه، غتكون عندها دموع وتكون ما تكملش. انت فرحتك جديده، بغيت يحقق لك داكشي اللي بغيتي في خاطرك، غيتحقق لك ان شاء الله. انت يا البيضاء فرحتك جديده منصوره، وفرحتك ونيتك مع مهبوله، مع مهبوله، خبز ربي في طبقو، ها غاديه. هاد الانسان ناوي معاك الحلال وناوي معاك داكشي اللي يكون زوين، اللي يخطر على البال ديالك، ناوي معاك داكشي زوين اللي غادي يكون ان شاء الله في الحياه ديالك. تيشوف لك بالخير. انتم بغيتو تحيدو كاع منا وتمشيو لشي بلاصه تبدلو. لي يتحقق ليك ان شاء الله داك العمل ديالك اللي انتي غادي تفرحي وغتزهري. البيضة غتفرحي ان شاء الله وغادي تزهري، وغادي يكون عندك زهر وفرحة ان شاء الله، وكل شيء عندك زوين ان شاء الله. فرحتك جديدة ونهارك زوين ان شاء الله، غادي يكون عندك فرحة ان شاء الله. وهاد الحنطية راه عندها علام الفرح، تشوف العلام الفرح وتشوف الكتبة السمرة هي معاك على هضرة وعلى كلام. واش عندكم قش وغتخرجوا من العتبة؟ انتما باقيين تتشاوروا على هضره وعلى كلام. ان شاء الله تكون عندكم شي طريق، وانا تنقول ما غتمشيوش، غديروا خيره. انت راه غتكون عندك شي حاجة في الحياة ديالك ان شاء الله. هذا هو الفال ديالكم البنيات البيضاوات، هذا هو فالكم. وما تنساوش بنياتي شاركوا معايا في كارطة امكم الشرقاويه بنت الجواد. الله يحفظكم بنياتي وينجيكم. بالسلامة عليكم.